في فقرة ضيف نستقبل مشاهدينا الدكتور عبد العزيز الروماني الخبير في الاقتصاد الاجتماعي والتضامني. دكتور أهلا بك معنا. مرحبا بك لاله جوهره ومرحبا كل المشاهدين الكرام. طيب دكتور، تحدثنا كثيرا عن الآثار الاقتصادية لجائحة كورونا، ولكن لم نتحدث كثيرا عن الوضع الاجتماعي. ما هي آثارها الاجتماعية؟ ما هي السبل الكفيلة بمواجهتها؟ مرحبا لاله جوهره، وكان بغي قبل ما ندوز نجاوبك على السؤال نحييكم بعدا في قناه ميديان تي في على هذه التعبئه اللي كتقوموا بها وعلى الهاشتاغ ديالكم خليك في دارك، لان احسن ما يمكن يقوم به المواطن ويساهم به الان ويتطوع به في هذه المرحله هو حس الانضباط والمسؤوليه من طبيعه الحال، هو حس الانسجام والتجاوب مع هذه الدعوات. على اي حال هذه الاحترازات الوقائيه والصحيه هامه جدا، واللهم العزل الاختياري الان بطواعيه ولا العزل الاجباري اللي كتقوم به دول اوروبيه اخرى. اذا بالنسبه للسؤال ديالك لاله جوهره، قبل ذلك أريد فقط أن أشير دكتور أنه عندما نتحلى بهذه اليقظة نحن نربح عامل مهم وهو الزمن، تدبير الزمن. نعطي للسلطات الفرصة لكي تهيئ الأوضاع أكثر، نقترب كذلك من الحلول ومن الاستفادة من تجارب الآخرين. تفضل. تبارك الله عليكم، وهذا نعم المسؤولية وهذا هو الحس الإعلامي والنبل الإعلامي. تبارك الله عليكم. على أي حال بالنسبة للسؤال اللي طرحتيه للجوهرة ديال الانعكاسات الاجتماعية، كل ما كنتحدثوا على انعكاسات اقتصاديه يعني فيها السياحه والخدمات والانعكاسات التجاريه وغير ذلك، يعني وحتى الخدماتيه وغير ذلك والشركات وغير ذلك اللي تاثروا، والانتاجيه ايضا، كل ما كنهضروا على انعكاسات اجتماعيه، لان هذه الشركات والمؤسسات اللي توقفت او اللي تمحبسه وغير ذلك فيها ناس عاملين وفيها زبناء وفيها متعاملين طبعا من كل جانب. اذا تاثيرات كاينه لا غبار عليها، ولكن اللي كيخفف منها في المغرب ان المغرب فضل يمشي المنحه ديال الراس مال البشري، انه فضل يحمي المواطنين ديالو بكل السبل اللي تحت ليه والمساطر الضروريه، واللي خداها ايضا من التجربه ديال الدول اللي كانت. انتم سمعتوا الصحافه الاسبانيه الصباح كتقول باللي راه المغرب استفاد من الجيران ديالو وسارع قبل الوقت باش استفد من الاخطاء اللي قاموا بها اسبانيا ايطاليا وفرنسا وغير ذلك، وسارع باش يتخذ التدابير الاحترازيه المشدده الضروريه في هذه المرحله وفي وقت مبكر. اذا باش نفهموا هذه الاحترازات راه هي اللي غادي تخفف علينا ديك الاثار الاجتماعيه اللي كتكلمي عليها لاله جوهره، لان المغرب كيعرف قدراته، واخا تكون محترمه راه ما كتوصلش لقدرات الدول اللي موجوده في الاتحاد الاوروبي، ومع ذلك لما اخطات الموعد هذه الدول فراها وقعت فريسه انتشار كبير لهذا المرض الوبائي. كنقول وبائي من حيث الانتشار ومن حيث العدوى، ومن دوري كواحد معكم كيخدم كخبير كنقول وكنأكد بان هذا الوباء ما يعني عنده هذا الطابع ديال التهويل والخوف وغير ذلك فقط لانه سريع الانتشار، ولكن لا علاقه له بالامراض الوبائيه الاخرى التي تسرع بالفتك بالانسان، وهذا شيء ضروري ما كيشبه لا الايدز ولا الانفلونزا ولا غير ذلك. هذا ضروري يقولوه المواطنين، حيث الخلع والهلع ما خصوش يعيق الدوله في اداء مهامها الحاليه او يزعج المواطنين في راحتهم الان ويزرع فيهم الخوف والتوجس. طبعا الاحتياطات اللي كتعطينا فرصه للتحكم في المرض وتحجيمه والتخفيف منه لا دابا ولا مستقبلا، والتخفيف من اثاره الاقتصاديه والاجتماعيه اللي تكلمت عليها ومن الخسارات الماليه اللي كتوقع الان، هو الالتزام بهذه التعليمات، هو الالتزام بالبقاء في المنزل كما قلت، هو الالتزام بالمسائل الوقائيه، لان مهما كانت المعاناه ديال المواطنين فاحنا عندنا امل بان الاحترازات اللي تخدات انها غتسرع بانها تخفف من الوطأة ديال هذا الوباء اللي هو عنده وطأة كبيره من طبعا. طيب دكتور، في سياق هذه الاحترازات اعطى العهد المغربي كما تعرف توجيهات الحكومه باحداث صندوق خصوصي بقيمه 10 مليارات درهم، هل هذا سيكون كافيا؟ نريد نتحدث كذلك عن الاجراءات التي اتخذت اليوم والتي ذكرناها انفا في نشرتنا السابقه. السرعه اللي كيمشي بها المغرب لاله جوهره بالدقائق، والملك باسلوبه القيادي بادر بسرعه الى اعطاء تعليمات في هذا الاتجاه اللي قلتي ديال التخفيف من الاثار المكلفه الناجمه على هذا الوباء، وباحداث هذا الصندوق الخصوصي. وهانتم كتشوفوا اليوم ترأس اجتماع اخر جديد توجيهي باش واستشرافي باش يتبع الوضع ويواصل باش تمشي المواصله ديال المواجهه ديالو، وباش يوضع ايضا وهذه نقطه مهمه الامكانيات الصحيه العسكريه في الخدمه من طبيعه الحال ديال المواطنين، ولكن عند الحاجه يعني عند الحاجه في خدمه والاقتداء في خدمه هذه المواجهه الوقائيه. الان الوزاره المعنيه راها سرعت اللي هي الماليه والاصلاح الاداري
سارعت الى اقرار التوجيهات الملكيه ونفذتها بسرعه، ووقعت اتفاقيه اللي حتى هذاك الصندوق اللي سموه الصندوق الخاص للتدبير ومواجهه الوباء، عليه تاع الوباء فيروس كورونا المستجد كما كنسموه. الان كتستوجب الاشاره ان هذا الصندوق الخصوصي، وهذه مهمه بزاف، راه مكمل للميزانيه العامه وراه مكمل للميزانيات القطاعيه. معناه ان ميزانيه مواجهه هذا المرض ما كتنحصرش فقط في الماليه اللي غيتوفر عليها هذا الصندوق، بل هناك يعني اموال اخرى لا في الميزانيه ولا كما قلت الميزانيه القطاعيه. هذا الصندوق غيتم تمويله كما كتعرفوا من المساهمات والهيئات والمنظمات اللي كتنضاف لصندوق الحسن الثاني اللي غيساهم بواحد المبلغ، يعني بعشر المبلغ اللي تقر، يعني اللي هو مليار درهم. والان شفنا من طبيعه الحال المؤسسات الوطنيه وشفنا الشركات اللي هي مهمه ايضا في البلاد بينات على التحلي بروح المواطنه، واستجابت بسرعه لنداء التعبئه والتضامن، واكدت انها في مستوى التحلي بصفه مقاوله مواطنه، بل وانتم ذكرتوها انا ما عنديش ارجع لها، بل وفي مستوى روح المسؤوليه واليقظه الحاليه. وهذا هو المستوى اللي بغينا فيه المغرب، سواء المؤسسات العموميه اللي كنقولوا عليها معنويه او المؤسسات الذاتيه اللي هي الافراد. الذاتيين يلتزموا بالنصائح ويلتزموا بالبلاغات الرسميه، والمؤسسات العموميه ها هي كتقوم، والمعنويه كتقوم بالواجب ديالها وبالتطوع المادي والمعنوي وغير ذلك. تفضلي علي. هناك دعوة كذلك إلى التطوع، إلى المادي والبشري. كيف يجب أن ننخرط جميعا في هذه المبادرة دكتور؟ هذا كتعرفيه انت اننا احنا كنعتادوا به ديال التآزر والتضامن، لا في السراء ولا في الضراء كما كنقولوا. انتم كتشوفوا الاحداث اللي عرفها المغرب واللي عرفتها دول جاره منهم الجزائر وغيرهم والدول الافريقيه، سواء كانت يعني زلازل ولا كوارث وغير ذلك، الا وجدنا ان المغاربه كيتجندوا بروح التأخي والتضامن باش يخفوا الوطأة ديال المواطنين ويخفوا الضغط ويخفوا الاثار. اشكال اللي تم التعبير عليها الان من التضامن ومن التجاوب مع الجهات المعنيه والقطاعات الوصيه من طرفها وغير ذلك، وزاد عليها التجاوب ديال ديال البلاغ مثلا وزاره الماليه معها اللي قدمت التفسيرات الضروريه على المسطره اللي غيتم اعتمادها في هذا الاتجاه، سواء تعلق الامر بالمساهمه ديال الاشخاص المعنويين واللي راكم ذكرتوهم كما قلت، او اللي منتمي للقطاع العام ولا القطاع الخاص، او الاشخاص الذاتيين اللي هي مبادرات غتمكن فعلا، وهذا كنأكد عليه، من التعبئه ديال موارد ماليه اضافيه اكثر من اللي تعلن عليها ديال الصندوق، على شكل اما تبرعات كتخفف من وطأة هذا الشبح، وكل هذه الاموال اللي غيتم تعبئتها، وهذه ايضا مهمه، غتضاف لمخصصات الصندوق اللي قلنا باللي راه كتفوق 10 المليارات ديال الدرهم، وغتفوق ان شاء الله بكثير وبكثير بزاف، وغتمكن بشكل هام بزاف من تحمل تكاليف مواجهه هذا الوباء وتوفير كل الاليات والوسائل الصحيه والاحترازيه والتخفيف من الاثار الاجتماعيه اللي تكلمت عليها الجباره. طيب دكتور، نحن في حاله استثنائيه، هذه الحاله لا تستدعي التهويل ولا الاستخفاف ولا تتطلب المزايدة كذلك. على الأقل يمكن أن نشترك جميعا في عدم الترويج لمعلومات كاذبة خاطئة غير ليست لها أساس من الصحة. تبارك الله عليك. هنا كنتوقف بعدا باش نحيي كل المبادرات المدنيه اللي تشاركات بوسائط والشبكات ديال وسائط الاجتماع باش اما يعلنوا على استعدادهم المساهمه الماديه والمعنويه، ولكن كنحيي ايضا كل اللي وظفوا الوسائل المتاحه لهم باش يوجهوا ويوصلوا النصائح والتوعيه الصحيحه، كنقول توعيه صحيحه واللي صادره على الجهات الرسميه. بالمقابل وهنا كنتوقف، وهنا ضروري نتكلم على اللي كيتحلاو ب يعني حس ماشي ديال المسؤوليه، لا بشكل عفوي ولا بشكل مقصود، باش نقول انه لا يعذر احد بجهل القانون، وباش نتوجه لدوك اللي كيشوشوا على هذه التعبئه الوطنيه ويوقفوا الادارات والاجهزه الرسميه باش تصدر بلاغات تكذيبيه، يوقفوها على الخدمه باش توجه هذه البلاغات. فهذو من طبيعه الحال اللي كينشروا اخبار مزيفه ومضلله والماسه بكرامه المواطن احيانا، وتدوينات وتعليقات وفيديوهات وغير ذلك، يجب باش ينضبطوا، لاننا خصنا نتحلوا بروح الانضباط وبروح المسؤوليه وبروح المواطنه باش نكونوا جميع عند الموعد. هذا المثال اللي تعطى اليوم واللي شفناه اليوم ديال البلاغات المزوره والفيديوهات المفبركه وغير ذلك كتمس مواطنين مغاربه ولا حتى اجانب تعرضوا لاصابات ما عندها علاقه بكورونا، يعني يمكن تكون اصابات صرع او غير ذلك، ولكن راه كيشوشوا في هذا التوقيت بالضبط
وكينسبوها لمرض كورونا، وحنا شفنا البلاغات اللي صدرت على المديريه العامه للامن الوطني. شكرا جزيلا لك. كتاكد مره اخرى بطلان هذه الاخبار، وباللي راه شعرت النيابه العامه بما يجب اتخاذه هذا الاثار. لا شكر على الواجب. الدكتور عبد العزيز الروماني الخبير في الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، شكرا جزيلا لك على كل هذه التوضيحات.